السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من حلقات قناه تصوير بالمصري. معاكم احمد فتحي. حلقتنا النهارده هي يعتبر اول حلقه جد من اول محاضره جد من كورس التصوير الفوتوغرافي المبتدئين اللي انا بادئ فيه. حلقتنا النهارده بتتكلم عن حاجه لو انت اتقنتها، انت التصوير الفوتوغرافي او تصوير الفيديو حتى بقى في جيبك كاساسيات. دي عارف انت اللي هو صباح الخير لما اصحى من النوم والسلام عليكم لما بخش مكان، دي اساسيات التصوير. اللي هو لو انا معايا ده خلاص ده بيزك، ده حاجه في دماغي مش هتشغلني بعد كده. لو فهمتها كويس التصوير كله بقى في جيبك، اللي بعديه كده كله كماليات. ده الاساس، دي القاعده اللي انت بتبنيها. حلقتنا النهارده عن مثلث التعريض الضوئي او الاكسبوجر تراينجل. ما تتخضش من الاسماء، انا بقول لك عربي وانجليزي عشان اللي بره مش هيسمي عليك، هيقول لك انجليزي على طول. انا بقول لك ده عشان تبقى عارف العربي، بقول لك الانجليزي عشان تبقى عارف هو بيقول لك ايه وبيتكلم معاك في ايه. مثلث التعريض الضوئي. التعريض الضوئي ده عارف ان الكلمه تخضك، بس هي ببساطه مثلث اللي بيقول لك ازاي الكاميرا بتتعرض للضوء. يعني التعريض الضوئي ده، كلمه التعريض ده اللي هي تتعرض للضوء، يخش لها اضاءه قد ايه، يخش لها اضاءه بقدر قد ايه. فمبدئيا التصوير او الصوره الفوتوغرافيه بتتكون من ضوء، تمام؟ الضوء بيسقط على الشيء وبيترد للسنسور، السنسور بيحتفظ منه بنسخه. دي صورتك الفوتوغرافيه. لحد هنا تمام؟ لحد هنا تمام. ازاي بقى ادخل اضاءه مناسبه في الكاميرا ما تخليش الصوره محروقه، ما تخليش الصوره مظلمه، ما تخليش الصوره انا مش شايف حاجه من كتر الضلمه اللي فيها، ما تخليش الصوره فيها لسعه؟ لا، ايه اللي بيخليني اعمل ده كله؟ بحدد مستوى الضوء ده ازاي، بتحكم فيه ازاي؟ بثلاث اضلاع مثلث التعريض الضوئي: فتحه العدسه او الابتشر، الشاتر سبيد او سرعه الغالق، والايزو او حساسيه الكاميرا لاستقبال الضوء. ايه الجعلصه دي يا عم احمد؟ اتقل واحده واحده. كل حاجه من دول هعمل لك ليها حلقه افهمك دورها وبتعملها ازاي، وازاي اصلا بتعمل تيست الكلام ده على الكاميرا، او بتجربه ازاي، او بتقيسه ازاي اساسا. بس واحده واحده، خليك معايا. المثلث ده بوجه عام عشان ما تدوش دماغك بالحلقه دي اكتر، المثلث ده اساس. عارف انت تعليم السواقه اللي هو الدبرياج والبنزين؟ ده الاساس بتاعك. ما عرفتش الدبرياج بيعمل ايه والبنزين بيعمل ايه، مش هتعرف تطلع بالعربيه. عرفتهم ما بقاش شغلك خلاص، بقى بقت رجلك واخده على الموضوع. زي الكاميرا، تخش التصوير مثلث التعريض ده انا ناسيه، انا من كتر ما انا حافظه ومذاكره ومراجع عليه ومطبق عليه، انا مش عايز منه حاجه اكتر من كده. نرجع اقول الاضلاع تاني: فتحه العدسه، سرعه الغالق، الايزو. وهتكلم معاك مع كل حاجه من الاضلاع دي حلقه لوحده، هقول لك بيعمل ايه ودوره ايه وتاثيره ايه وايه عيبه وايه مميزاته، تعمل ايه عشان يبقى عامل ازاي. ما تشغلش بالك تقول لنفسك خالص، بس اللي بقوله لك ركز فيه. الله يكرمك. وبكده اكون خلصت حلقه النهارده. حاجه خفيفه قوي، فهمتك اساس التصوير الفوتوغرافي كله ايه. يعني الاساس كله كلمه واحده: مثلث التعريض. عملت لك حلقه عشان اقول لك كلمه واحده بس من مدى اهميه الموضوع ده. يا رب تكون فهمتني. ومن هنا لغايه الحلقه الجايه او المحاضره الجايه، عايز تبحث بره عن مثلث التعريض ابحث، عايز تفهم عنه قبل ما تيجي المحاضره الجايه تشوفها عشان تبقى ملم معايا، اتفضل، مفيش مشكله، ده يفيدك انت اكتر. استناني المحاضره الجايه ان شاء الله، وهنشرح اول ضلع من اضلاع مثلث التعريض الضوئي. ولو عندك اي سؤال سيبه في الكومنتات تحت الفيديو. ما تنسانيش من دعائك، وسلام.